أنت ما شاء الله يعني قرأت القرآن واللغة العربية، فما أسلوب القرآن في رأيك؟ يعني مثلا هو ليس الشعر صح؟ ولكن يعني أسلوبه مثلا والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا هو، هذا أسلوب الشعر صح؟ وإذا وكذلك إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت صح؟ هذا يعني قريب من أسلوب الشعر صح؟ ولكن هو يقول يعني وما علمناه الشعر وما ينبغي له. فما هو في رأيك يعني أسلوب القرآن أي شيء؟ من ناحية يعني الذي يقوله الراغب الإصفهاني في مقدمة تفسيره عندما يتحدث في إعجاز القرآن، يقول إن نظم القرآن نظم خاص، نظم قرآني يختلف عن السجع، يختلف عن النثر، يختلف عن الشعر، نظم معين للقرآن يعني. ولهذا السبب لا يستطيع البشر أن يأتي يعني بصورة مثله. عند عبد القاهر الجرجاني هو يقول إنه هذا الجواب لا يكفي، لا نستطيع أن نقول إنه فقط إنها نظم مختلف، علينا أن نحلل كيف يكون نظم القرآن وتركيب جمل القرآن وتركيب المعاني من قبل سياق القرآن، يعني معاني النحو كيف تترتب من معاني النحو لكي يخلق يعني أثر على السامع. ف وماذا كنت أقول إعجاز القرآن؟ ماذا كان بآخر بالسؤال؟ كان إعجاز القرآن، النظم القرآني، الشعر. يعني طبعا القرآن ليس بشعر، يعني يقول إنه هذا ليس بشعر، والرسول الله يعني ليس بشاعر. فعلينا أن نلاحظ بأن كلمة الشعر لقب، علم معين عند نزول القرآن. ما معنى الشعر؟ الشعر معناها المعلقات، الشعر الجاهلي، القصيدة العمودية يعني مع القافية، هذا هو الشعر. وهذا الفهم لمعنى الشعر يختلف تماما عن كيف نستعمل لقب الشعر الآن في عصرنا. الآن في عصرنا نستطيع أن نقول إن الشعر يعني الشعر الحر، القصيدة النثرية، الشعر الذي فيه القافية، الشعر الذي ليس فيه القافية إلى آخره. يعني كله شعر، وهذا صحيح عندنا يعني ليس غلط. ولكن الشعر يعني في الشعر العربي قبل القرن العشرين عندما اخترع يعني نازك الملاكة الشاعرة المشهورة العراقية الشعر الحر يعني في العربية، وبعد بدر شاكر السياب يعني من بعدها. معنى الشعر العمودي باللغة العربية مثلا عندما يتحدث يعني علماء القرن الخامس هجري الذي أعرفها أنا يعني بطريق أحسن، الشعر فقط باللغة العربية. يعني فما هي هذه الكلمات والألحان باللغة الفارسية مثلا؟ لأنه إذا أنت في إصفهان في القرن الخامس هجري أنت تعرف أنها عند الفرس شيء يساوي الشعر، يعني أنها لحن وكلمات وحسن وموجود في الثقافة. ولكن عند كل هؤلاء العلماء والنقاد يقول إنه هذا غير شعر. ما معنى الشعر؟ الشعر العربي القصيدة العمودية فقط.
يعني هيك. وهذا ألحان ممتاز، ألحان تفضلوا، ولكن الشعر وعن هذا الطريق لازم فنستطيع إذا استعملنا كلمة الشعر بمعنى القرن 21 يعني في عصرنا هذا، نستطيع أن نقول بشكل عام أنه القرآن كأنها شعر ممكن. ولكن إذا استمرنا يعني باستعمال كلمة الشعر كما هي مستعملة يعني في كل أنحاء العالم الإسلامي، يعني من قبل الحداثة وبعد الحداثة، إن الشعر شعر عرب، لا، لأنه القرآن ليس لها أي يعني قصيدة عمودية أبدا.